كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس. الكرام من جديد في برنامج بعد المنتصف لهذا اليوم، وفي ملفنا الموالي سنتطرق فيه إلى المؤتمر الذي عقدته المنظمة الوطنية لمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي في 20 من هذا الشهر. ومن أجل مناقشة هذا الموضوع نستضيف معنا السيد تامر غضبان، الأمين العام أو رئيس المنظمة الوطنية لمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي. أهلا بك سيدي. أهلا بك ونشكركم على الاستضافة. بارك الله فيكم. العفو. سيد تامر غضبان، المنظمة الوطنية لمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي عقدت مؤتمرها الرابع تحت شعار الوفاء والاستمرارية، وتم انتخابكم على رأس هذه المنظمة. نتحدث في البداية سيدي عن المنظمة في حد ذاتها، هل لكم أن تعطونا لمحة تعريفية عن المنظمة وتاريخها؟ المنظمة الوطنية لمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي هي أساسا جمعية أسسها متقاعدين من الجيش، أغلبهم يحملون صفة وجاه، في سنة 90 بالضبط. رقم الاعتماد تاعها 130 بتاريخ 2 ديسمبر 1990. بعد في مؤتمر الثالث في 2012 تحورت إلى منظمة. منظمة هي جمعية ذات طابع اجتماعي أساسا، لكن هي فئوية مختصة بمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي والمنسوبين إلى صناديق التقاعدات العسكرية. يعني منها قال المتقاعدين أصلا بفرعهم، المتقاعدين العاملين والمتقاعدين اللي خرجوا كمتعاقدين، وفيها اللي خرجوا بعجز غير منسوب نسميهم المعطوبين، فيها الجرحى، وفيها ذوي الحقوق اللي منهم الأرامل والأولياء يعني الأصول والفروع، وفيهم كذلك شبيهي المدنيين لبيسيا. هذا مجموع كل ما نسميه عندنا بالمتقاعدين في مفهوم القانون الأساسي للجمعية. طبعا هي كما قلت جمعية ذات طابع اجتماعي، لها أهداف. هدفها أول هدف هو الحفاظ على بيان أول نوفمبر، ثاني هدف هو حصر انشغالات متقاعدي الجيش الوطني الشعبي وذوي الحقوق وإيصالها إلى الوصاية للتكفل بها. كذلك من الأهداف نتاعها الحفاظ على التقاليد الموروثة عن الجيش الوطني الشعبي، إضافة إلى المهم أنها جمعية ذات طابع اجتماعي. طابع اجتماعي، نعم. سيد تامر غضبان، الوفاء والاستمرارية شعار يعني رفعته المنظمة خلال المؤتمر. تحدثتم عن الوفاء لمبادئ أول نوفمبر، هذا شيء مفصول. والاستمرارية، ما هي يعني مظاهر الاستمرارية التي ستقوم المنظمة بتنفيذها لتحقيق أهدافها المرجوة؟ الوفاء هو الوفاء لمبادئنا عامة، لمن سبقونا في النضال، لمن سبقونا في حماية هذا الوطن. والاستمرار أن كمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي نستمر في خدمة هذا الوطن، في الحفاظ عليه، أن نستمر بلم الشمل، أن نستمر بالتعاون مع كل الأطراف الأخرى الوطنية الأخرى لتقوية الجبهة الوطنية. نحن نشوفوا في المنظمة باللي أمام الجزائر إهانات كبيرة وتهديدات كبيرة، لازمنا نكون واقفين في صف الوطن في لمواجهة كل طارئ. سيد تامر غضبان، ضمن هذه السياق الذي تحدثتم عنه، ما هي اهتمامات المنظمة وأهدافها والدور المنوط بها في المستقبل؟ بالنسبة لاهتمامات المنظمة نظن تكلمت عليها، أنها تقوم إضافة للأهداف اللي تخدم الوطن، أنها تخدم مصلحة المتقاعد وذوي الحقوق لزيون دروا. كيف؟
انها تحصر الانشغالات نتاعهم وتنقلها الى الوصايه، يعني هي همزه وصل بين المتقاعد اللي ممكن راه ما يكونش على درايه بامور ما، والوصايه ممثله في المصالح نتاع وزاره الدفاع الوطني. المعلوم انه المتقاعد لما يخرج تقاعد يبقى الضمان الاجتماعي نتاعو مع الضمان الاجتماعي للجيش، والمعاش نتاعو معاش التقاعدي تاعو يديه من صندوق المعاشات العسكريه. اذا هو مرتبط آليا بالمؤسسه اللي خرج منها. لازم تكون كاينه صله، لانه مثلا قال 600,000 ولا 700,000 متقاعد ما تقدرش كامل تروح، ولهذا تكون كاين اطار ولا جمعيه اللي تكون تنسق وتوصل بين المؤسسه الام اللي خرجوا منها وبين الافراد هذا، بين الافراد الجيش الوطني الشعبي من المتقاعدين، فئه المتقاعدين. ضمن مخرجات المؤتمر السيد تامر غضبان، ضمن سياق مخرجات المؤتمر، ما هي الطموحات التي تسعى اليها المنظمه؟ احنا في المؤتمر إضافة لتغيير الهيئة التنفيذية وانتخابات، هذا أمر عادي يديروا كامل. كان لنا أنه عملنا ورشات خاصة بالأمور الاجتماعية لكل الفئات. كما قلت سابقا أنه عندنا فئات، كاين المتقاعد اللي كان تقاعد وهو صفته عامل، وكان المتقاعد اللي تقاعد وكان متعاقد، وكاين ذوي الحقوق، وكاين الشبيهين، وكاين الجرحى، وكاين المعطوبين. درنا ورشات لكل الفئات، حملنا الاهتمامات والانشغالات والمطالب نتاعهم كامل، ونظمناها على شكل توصيات للمؤتمر اللي راح تروح للوصايه، يعني منها اللي يروح لوزير الداخليه، منها اللي يروح لوزاره الدفاع، منها اللي يروح للوزاره الاولى، كل الاهتمام وين يروح للقطاع اللي راه مسؤول عليه. وان شاء الله يكون فيها، يعني ان شاء الله على ربي يكون ماهوش حاجه صعبه باش تسوي الاوضاع. بالتاكيد سيد تامر غضبان. بما اننا تطرقنا الى مخرجات المؤتمر الرابع الذي تم تحت شعار الوفاء والاستمرارية، المؤتمر الرابع للمنظمة الوطنية لمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي، هل يمكنك التفصيل في مخرجات هذا المؤتمر؟ المؤتمر يعني هو مؤتمر دورة عادية، يعني ماهوش مؤتمر استثنائي، ولا مؤتمر عادي، يعني في إطاره الزمني عادي. المؤتمر في خلال يومين تناقشت فيه، طرحت فيه جميع الأمور اللي تهم المتقاعدين. كان لنا يعني الشرف وكانت لنا فرصة أنه دعينا ولأول مرة بعض من الأعضاء المؤسسين وكرمناهم، كانوا فرحين جدا. حبينا نديروا حلقة تواصل بمن أسس الجمعية والحاضر فيها الآن، يعني فاتت يعني بصورة طيبة جدا ومقبولة جدا. كذلك طرقنا كما قلت من قبل أنه طرقنا للآفاق لمستقبلية إن شاء الله اللي تكون المؤتمر. طبعا عدلنا في النظام الداخلي القانون الأساسي، لأنه زادوا 10 ولايات أخي الكريم في الجزائر. معناها القانون لازم يتغير، لأنه 10 ولايات معناها 10 مكاتب ولائية، معناها أعضاء مجلس وطني جديد. كذلك غيرنا بعض التغييرات البسيطة في القانون الأساسي، بحيث أضفنا تمثيل للفئات داخل المكاتب الولائية والجهوية. يعني نظمنا اوراقنا. كذلك درنا المسودة النظام الداخلي من قبل، وصادقوا عليها وناقشوها وصادقوا عليها المؤتمر، وفات ان شاء الله بحيث تتنظم العلاقات داخل الجمعية زايدة تكبر، لازم تتنظم العلاقات بين الافراد باش تفوت بصورة آلية. كذلك كانت لنا كما قلت لك كانت توصيات، يعني ذكرت، يعني لمحنا في البيان الختامي على أشرنا يعني على بعض منها، يعني الأهم منها. إن شاء الله تكون الأمور في إطارها إن شاء الله.
نعم سيد تامر غضبان رئيس المنظمة الوطنية لمتقاعدي الجيش الوطني الشعبي، شكرا لك على هذه التوضيحات. شكرا على الاستضافة، بارك الله فيكم. نعم. كنت من المتابعين الجدد، اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس.